وكل رحلة عندها نهاية، ولكن النهاية في غابه المجهول هي اللحظة اللي غادي تكتشف فيها باللي الحقيقة كانت مرعبة اكثر من الخيال. واش وورت وغريغ قدروا يهربوا من قبضه الموت، ولا كانت هذيك هي اخر انفاسهم وراء ذاك الحائط؟ النهاية ديال هذه الرحلة المظلمة كانت هي اللحظة اللي قدر فيها وورت ينتصر على الخوف اللي كان معشش في القلب ديالو ومكبل حياته، ملي وصل الوحش لاعلى درجات الخبث وحاول يقنع وورت ياخذ بلاصة الحطاب ويحمي القنديل باش ينقذ خوه الصغير غريغ اللي كان كيبدا يتحول لشجرة ايدلود. وورت بذكاء عاق باللي هذا الشيء كامل مجرد وهم، وفهم باللي القنديل ما فيهش روح خوه، بل هو السجن اللي مخبي فيه الوحش الروح ديالو النيت. هذه المواجهة خلات الحطاب يجمع الشجاعة ديالو ويطفي الضوء ديال القنديل للابد، الشيء اللي خلى الوحش يتلاشى في الظلام. وفي ديك اللحظة الحاسمة كنرجعوا للعالم الحقيقي باش نكتشفوا السر الصادم. وورت وغريغ كانوا في الحقيقة غارقين في واحد الواد بارد ليلة الهالوين بين الحياة والموت، وديك الغابة ديال المجهول كانت هي الاختبار الاخير ليهم. وفي الاخير فاقوا الخوت في سبيطار وهما ناجين، ولكنهم رجعوا بواحد النظرة جديدة للحياة، حاملين معاهم واحد الاسرار ديال واحد العالم ضايع ما كيعرفوا حتى شي واحد، وما كيعرف حتى شي واحد الحقيقة ديالو غير اللي جرب يتلف وراء حائط الحديقة.